هاي بنات. هاد الفيديو تابع الفيديوهات الاخرين حيت سجلتهم كلهم في نفس الوقت. دابا غادي نوريكم البنات كيفاش تلبسوا البيروك الزعر. نشوفوا اللون الازعر كيفاش كيكون، وهو طويل حتى المؤخره. شوفوا الشكل ديالو كيفاش داير. اول حاجه البنات كديروها هي انكم كتلبسوا هاد الباندا غير باش كتساعدكم هاد الباندا تجمعوا الشعر ديالكم، ما يعذبكمش ملي تلبسوا البيروك. بالنسبه للبنات اللي ما عندهمش هاد الباندا راه يقدروا يديروا البيروك بلا هاد الباندا، ما كاين حتى شي مشكل. غير هو خلي الشعر ديالك مطلوق، لبسي البيروك من القدام، بقاي شاده من اللور بحال هكا، بقاي شاده وبداي تخشي شعرك من الجناب، وهذا غير حاولي تشتيه في البيروك باش ما يبانش مجموع في بلاصه واحده. صافي كتلبسي البيروك صافي وديري دوك الكلابسات اللي كيكونوا فيه اولا المشيطات اللي كيكونوا في البيروك كتخشاو في الشعر. صافي وديك الباندا اللي كتكون كتزير على حسب القدر ديال شعرك كما كتشوفوا هنا البيروك. هذا الزغبه ديالو الطبيعيه 100%. غير هو حاجه واحده، هذا مديور للناس اللي كيبغوا ينفسوا الشعر ديالهم. هذا من التحت فيه بحال مربعات خويات، يعني هو لاصق بحال على شكل خطوط، بحال هكا. من الوسط كيكون بحال مربعات خاويين. هذا بالنسبه للناس اللي تيبغيو كيقول لك لا انا ما بغيتوش كامل شبكه اولا ما بغيتوش كامل بداك الثوب، بغيت يكون فيه خويات باش الشعر ديالي تا هو يتنفس. كيكون هذا الشكل اللي كيخلي من التحت كيخلي الزغبه تنفس. القصير غيبان لكم واحد الشعر قصير، بينت من الداخل، بينت الخويات ديالو باش تشوفوا الخويات كيفاش دايرين. علاش كندوي؟ حيت هذا نسيت انني ما وريتش دوك الخويات اللي كيكونوا من الوسط. شوفوا الشكل ديالو كيفاش كيجي واعر رائع وكيبان طبيعي. ملي كتمسيه اولا كيشوفك شي حد راه كيبان طبيعي 100%. تقدري كما قلت لكم تغسلوه، تصبغوه، تنعسوا به، فيقوا به، اللي عجبكم ديروه. غير هو تهلاو في الشعر حيت هذا راه بحال شعركم طبيعي، وهذا طبيعي راه من الراس ديال بنادم. ماشي كاين اللي كتحيدوا الشعر ديالو وغير كتلوحو كتحطو فين ما كان كيبقى كيطيح عليه كل شيء. كمسكين كتقطعوا زغباتو وتخليه غير مبهدل. وقت اللي بغاتو عاده كتلبسو. حاولوا من الافضل انكم تهلاو فيه باش كيبقى لكم واحد المده طويله. راه انا عندي الشعوره ومده طويله هما عندي تشوفيهم كانهم باقيين جداد رائعين. غير هو كيبغي يتهلو، تغسليه، ديري ليه السيشوار، تنشفيه وديري ليه السيشوار باش يبقى لك زوين مده طويله. المهم البنات، هذا مكان كنتمنى ان هاد الشعور يعجبكم. البنات اللي باغيين يتواصلوا معايا بطبيعه الحال في الفيسبوك، كتبوا فتيحه حدا بعضياتهم جوج المرات، غتلقاو صور ديال الشعر. اولا في الانستغرام فتيحه اكو، يعني او اكو، غتلقاو واحد القلب مكتوبه فيه فتيحه، واحد القلب بحال هكا. قلب مكتوبه فيه فتيحه. وبالنسبه انا كنتساعد مع اي بنات سواء كيقراو ولا اللي خدامين على قد الحال ولا اي وحده كنتساعد معاها، ما كان حتى شي مشكل. كنبقى غادا معاهم على قدر المستطاع ديالهم، حيت انا عارفه بلي كاينين بنات ما كيقدروش على ثمن غالي بالنسبه للبيروك اللي غاليين، وكنتساعدوا معاهم على القدر وكنصحهم نصائح. بالنسبه اللي ما عارفاش تسولني اي سؤال بغات كنجاوب على جميع الاسئله. اللي بغات فعلا تشري وداكشي راه كنعطيها رقم التليفون ديالي، كتواصل معايا شخصيا باش كنشرح ليها كلشي ونشرح ليها كيفاش غتوصل بالامانه ديالها. المهم البنات، نهاركم مبروك، كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو. ما تنساوش لي لايك غير للدعم ديالنا. خليو لي التعاليق ديالكم، اللي بغات شي حاجه تخلي لي التعليق ديالها راه كنجاوب التعاليق. باي باي عليكم البنات.